مبروك والف مبروك على المنتخب المغربي للفوتسال داخل القاعة المصغرة، تأهله إلى كأس العالم باحتلاله المرتبة الثانية، وإن شاء الله ال finale ضد الكونغو، إن شاء الله غيجيبوا كأس إفريقيا. كيك على حسب ما قال انه متفائل، وان شاء الله غادي يدي كاس افريقيا، ما تخليهاش تخرج من المغرب. شوفوا معايا، نعم سيدي، شنو قالوا اللاعبين كذلك بعد النهاية ديال مقابله ليبيا، واللي فاز بها المنتخب المغربي بجدارة واستحقاق ب6-0. اجي بعدا عفاكم ناري، واش هاد السيد هذا واش ما شبهش لكم الميسي؟ او ترى هو، ترى والله الا ان شاء الله الا هو. واش الرياضية جابوا معلق ميسي؟ اي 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 اي، الله يرحم بكم ولا ما ردوا عليا الخبار. شوفوا واش هو ولا ماشي هو. المهم شوفوا التعليق بعدا ديال اللاعبين ديالنا. التاريخ الرابع على التوالي ووصلنا للنهائي. صراحة حنا سعداء بزاف، ولكن حزينين الاصابة ديال يوسف جواد اللي الصراحة ما كناش منتظرينها، ولكن الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. تنشكر الجماهير اللي حضرت معنا في داخل القاعة ولا خارج القاعه، ولا الجماهير المغربية خارج المغرب وداخل المغرب. نتمنى ان شاء الله باذن الله نحافظوا على اللقب في بلادنا ونهديو ان شاء الله هذا اللقب للجماهير اللي متبعنا ان شاء الله. الحمد لله، كان الهدف الاول هو اننا نتاهلوا لكاس العالم. الحمد لله اننا استطعنا هذه المباراه. ديما ديما سي هشام تيقول لنا بان المقابلة ديال نصف النهائي هي اهم مقابله، حيت فيها كتعطيك جوج حوايج، تاهلك كاس العالم وتاهلك كاس افريقيا. يعني ان شاء الله دابا بقى غير النهائي، يعني كلشي تيبغي يلعب نهائيات وتحت قدام هذا الجمهور هذا، الا اننا كنوعدهم ان شاء الله بان اللقب يبقى هنا، وكنطلبوا منهم انهم يتوافدوا بكثافة ان شاء الله، وحنا غنديروا اللي علينا ان شاء الله باذن الله. اولا الحمد لله على هذا الفوز هذا، كان هذا هو اول هدف ديالنا، هو التاهل الى كاس العالم. الحمد لله، كما شفتي اللاعبين قدموا واحد المجهود عالي، كما كنقولوا تبارك الله عليهم. الحمد لله بقى لنا مقابله كتفصلنا على اللقب، ان شاء الله غنستعدوا لها كما كنقولوا حنايا على 200% ان شاء الله باش نحافظوا على هذا اللقب هذا ونفرحوا هذا الجمهور هذا اللي كبير وكبير بزاف. لا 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 الخطوب، بربي تضرني راسي، لا هو ميسي. ما تقولوش لي، الله يرحم بكم لما ردوا عليا في ال commentaire. نوري يخلق من شبه 40، سبحان الله. المهم ما تنسوناش الإخوة الكرام في الاشتراك في القناة والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا لا لا، هو ميسي، ميسي هو.